ديجا كان 6.75 دونك نزل ب 50 نقطة، وهذايا باش يكون عنده وقع على المقدرة الشرائية. وكذلك زاد تنشيط الاستثمار، لأنه اليوم مهم برشا أن نكونوا الفلوس اللي ننجكتوها في الاستثمار مش في الاستهلاك، وهنا وين نجموا نخلطوا إلى حركة اقتصادية وإلى نمو اقتصادي. وهذاك علاش كان تسمح لي سي ميساج تري فور دو لا بانك سنترال comme quoi elle est à l'écoute des besoins de l'économie et des opérateurs économiques. Exact, et à l'écoute des opérateurs. Et c'est vrai 50 بوان ماهمش هدره كبيره، مي راهو الفلوس مع الفليس يولي وقدايس سا شيفر حتى ب 50 بوان باز سا شيفر. تجي باش تاخذ قرض كبير باش تعمل مشروع سا شيفر، ولا باش تاخذ كهرباء ولا باش تاخذ حاجه دوك ولا دار وكل من بعد نجم تحس. وهذايا زاد كما قلنا تنشيط الاستثمار، واليوم يظهر لي في حاجه كبيره للاستثمار، في حاجه كبيره الى دفع الاقتصاد، في حاجه كبيره الى ادخال مرونه جديده على الاقتصاد نتاعنا خاصة بعد الأزمة. هذاك علاش اليوم نحكيو على حاجة مهمة برشا، نحكيو ساعة قبل كل شيء على صندوق الودائع والأمانات اللي هو كأول مؤسسة عمومية اليوم هي مستثمر، عبارة على مستثمر عمومي. وأكثر تفاصيل نحكيو على بوابة إلكترونية أو منصة إلكترونية جديدة. المنصة هذه اللي تخلق علاقة وتربط بين أصحاب المشاريع وبين المستثمرين في البحث على التمويل، لكن مش أي تمويل. نعرفوا شنو التفاصيل وشنية نوعية التمويل. هذا الكل بصفة مجانية وبطريقة سهلة. جسور انفست .tn. اكثر تفاصيل تكون معنا ضيفتنا مدام ناجي. بلاش اي نعم. وهذايا بيان سور ماهوش لا، على خاطر يا بوكو دو بارتنير، وفما زاد مبادره تونيزا جوبس وتمويل من اليو اس اي دي. والتفاصيل هذه الكل تكون مع ضيفتنا مدام ناجي غربي المديره العامه المساعده لصندوق الودائع والامانات. ضيف اليوم مرحبا بك مدام ناجي. شكرا سي فارس عايشك على الاستضافه. عايشك، شكرا لكم انتم، وشكرا كذلك صندوق الودائع والامانات اللي كما رينا يعني جمله من الاجراءات الحكوميه في فتره معينه، في فتره الكوفيد 19 شفنا دعم مالي، وخاصه انه كانت فما 100 مليون دينار كان نذكروا كان مشى لقطاع الصحه، و600 مليون دينار اللي هما اغلبهم الكل مشاو للمؤسسات، المؤسسات الصغرى والمتوسطه. سي فغي سور 4 فون على ما أظن. لكن هذايا ما يمنعش أنه اليوم فما زاد حاجة أخرى اللي هي المنصة الإلكترونية هذه اللي هي جسور انفست.tn. جسور شنية هالمنصة هذه؟ أنا كريت كي سمعت كأنه الكراو فاندين، كأنه نوعا ما يتسمى التمويل خلينا نقولوا التشاركي، وفي نفس الوقت زاد حلقة متاع رونكونتر بين زوز أطراف. تفضل مدام. هي ان فيت جسور انفست هي سي اون بلاتفورم، معناها منصة إلكترونية. تنجم تقول معناها مش كراود فاندينغ مي تتشبه فوالا. معناها هو ان ليو دو رونكونتر، معناها سوق افتراضية اللي يلتقيوا فيها المؤسسات الصغرى والمتوسطة مع المستثمرين. عوض كل مؤسسة باش تمشي تعرض الملف نتاعها على عديد المستثمرين، تولي تحط الملف نتاعها على المنصه هذيا، تحط المعطيات الكل اللي نطلبوها، خاصه المعطيات الماليه وغيرها. البلاتفورم الكلها سيكوريزي، معناها المعطيات اللي تتحط في المنصه راهي يطلعوا عليها كان المستثمرين. المؤسسه اللي تسجل نفسها تنجم هي تختار زادة شكون المستثمر اللي تحبوا يدخل معها في رأس المال، خاطر المنصة هذه راهي للاستثمار في رأس المال، معناها باش يدخل. خلينا نفسروا أكثر، لأنه الناس اللي قاعدة تسمع فينا ونقولوا أنه منصة باش واحد يلوج على الفلوس، راهو ماهوش كريدي. فوالا راهو هنا رأس المال. هما مستثمرين هما نفسهم يبداو يحبوا يلقاو مشاريع معناها هامة، ومشاريع اللي فيها جدوى وفيها بيان سور اون رونتابيليتي، خاطر ما نجموش كل مستثمر يلوج على الربحيه معناها. والمؤسسات هذه تنجم تكون معناها الاستثمار اللي حاجتها به، خاطر تمر بصعوبات ظرفيه بعد الكوفيد 19 مي عندها ان بوتنسيال، معناها هي عندها معناها افاق هامه في النشاط نتاعها، والمستثمر يفركس في هالفرص نتاع الاستثمار. المستثمرين توا لحد الان
سجلوا 44 مستثمر. معناها كي نقول مستثمر راهم صناديق استثمار، لي سيكار، لي معناها هذوما لي بزنس انجلز، لي بزنس انجلز. المنصه وقت اللي حذرناها بالشراكه مع بورصه الاوراق الماليه، يعني هما معنا، ومع الجمعيه التونسيه للمستثمرين في راس المال لاتيك. احنا 3 شركاء، والتمويل متاع المنصه راهو مش تمويل متاع المشاريع، تمويل متاع المنصه، خاطر فيها برشا خدمه هنا بارابور للتمويل، والا سي جوست معناتها راهو سي با ليميتي. خاطر توا انا وقت اللي سجلوا لحد الان راهو اطلقناها في 24 سبتمبر اكزاكتومون، توا سجلوا 1045 مؤسسه. هذايا معناها الميزاجور 6 متاع العشيه، معناها 6 وشويه وقت ما نخرج من معناها فما خلقت حركيه اليوم المنصه هذه. المؤسسات هذه تحط المعطيات نتاعها، المستثمر باش يدخل يشوف هالمؤسسات هذه، يختار بالطبيعه شنوما المؤسسات اللي يحب يضخ فيها الاموال نتاعو، على خاطر يبدا عنده ثقه باش يطلب معطيات، وباش تتحط المعطيات، والمعطيات كلها معناها تعملت بطريقه اسكو مثلا انا كي نختار مستثمر، انا باعث مشروع نختار المستثمر اكس، المستثمر هذاك فما اون انتراكتيفيتي انا وياه، فما ان ايشانج، يعني كله رقمي. مثلا السي دي سي جيستيون دخلت كمستثمر، خاطر عندها صناديق استثمار، عندها 180 دوسي، عندها 180 دوسي، خاطر فما شكون دخل على المنصه وقال نحب سي دي سي جيستيون. دونك سي دي سي جيستيون باش تبدا تخدم على 180 دوسي هذوك. من بعد هي بالطبيعه باش تطلب معطيات، باش تختار حسب معناها الصناديق اللي عندها، شنو الاستراتيجيه نتاعهم، شنو طالبين كمؤسسات، ومن بعد نجم تاخذ هي مثلا بعض المؤسسات تمولهم، والباقي ياخذوهم بقيه المستثمرين. معناها راهو الانتراكسيون موجوده. وهذا باش يخلي ما نجموش نقولوا فما رقم، على خاطر سي لا لوا دو لوفر لا دوموند. دونك اي قد ما انت عندك ان بزوان، وقد ما هالمستثمرين عندهم اون اوفر، قد ما فما اون انتراكسيون فيا المنصه هذه. جوستومون هنا اليوم معناتها بارابور للمنصه هذه، اي سيكتور داكتيفيتي كونفوندو، مهما كان النشاط، مهما كان فما بعض لي سيكتور اللي هما تحطوا معناها دي تنجم تقول معناها ما يستثمروش فيهم بصفه عامه صناديق الاستثمار ولا هذا اللي نعرفوه. تحطوا هذوكم معروفين، معناها اللي انيميري ما نجمش يكون في النشاط هذاك، خاطر هو باش يختار النشاط زاده وقت اللي يدخل في اما سيكتور il agit. Et déjà on est à 1045 au bout de ces 6 jours. معناها c'est quand même important. خاطر كي عملنا اللونسمون راهو لو 24 بداو يسجلوا لو 25. Le 25 c'est vendredi dernier donc وهنا فما نقطة مهمة برشا اليوم من بين الشركاء، يعني وهنا ماذا بيا نفهم لو رول نتاع كل، يعني الدور سواء نتاع لاتيك معناها بالنسبة للجمعية التونسية لمستثمري رؤوس الأموال، وكذلك بالنسبة لبورصة تونس الأوراق المالية. هنا شنو وين لا كونتريبيسيون في الاسيستانس تكنيك، في لي زوبورتونيتي سور لو مارشي، في الاكسبرتيز، في شنو بالضبط يعني؟ هما بورصة الأوراق المالية هما بيدهم يحضروا بعض المؤسسات اللي باش يدخلوا سور لو مارشي التيرناتيف. دونك ديجا ينجم يكون لو سورسينغ نتاع لي بروجي من المنصة، معناها بور ديجا للبورص. كيف لاتيك عندهم ان بوزوان، تلقى عندهم معناها دي زونفلوب ودي فون اللي موجودين، واللي ما لقاوش المشاريع اللي يلوجوا عليهم، والا اللي معناها يتماشاو مع استراتيجيه التمويل نتاعهم. دونك هنا باش يلقاو، انت عود تمشي باش تدق على كل باب وحده باش تلقاهم الكل في نفس المنصه بالديتاي اللي تحب عليه. هو علاش اليوم نسال السؤال هذا، وحتى من الاول في التقديم قلنا مش اي نوعيه نتاع تمويل، يعني البرايفت ايكويتي والا المساهمه في راس المال هي ماهيش ثقافه ياسر متداوله اليوم. يعني نحن اليوم حتى في دور المنصه في حد ذاته، ابار اللي هي تخلق شراكه، ممكن زاد نخلقوا ثقافه جديده، سواء هذا ينجم اليوم يولي وارد للمؤسسات العموميه والا المؤسسات الخاصه، يعني الصغرى والمتوسطه. يعني حكايه
انه يدخل شريك معاك ويكبر الكابيتال ويعطي اكثر افاق للمؤسسه، مازلنا نقعدوا يا نمشيو للقرض يا ناقفوا يا نخموا في الاوتو فينانسمون معناها. وهذا ممكن اليوم نتصور انه من بين الحاجات ومن بين الاهداف اللي المنصه هذه موجوده. هذا من اهداف الصندوق، معناها صندوق الودائع والامانات، انه تنشيط السوق الماليه. راهو في الاخر معناها نحبوا حتى تنشيط السوق الماليه، راهو يا با كو معناها اني ندخل في لي فون دانفستيسمون ولا ماذا بينا معناها الثقافه نتاع انه تحل راس المال. راهو حلال راس المال سي ايكيفالون ترانسبارونس، معناها يلزم تكون المؤسسه زاده عندها مقومات الكل والاستعداد انها تكون معناها قوائمها الماليه موجوده، انها تمد بها في الوقت، وانها تكون عندها شفافيه في المعطيات. وهذا الثقافه اللي لازمها تدخل في المؤسسه الاقتصاديه بصفه عامه. يظل هذا وارد اليوم حتى المؤسسات العموميه اللي تمر بازمه نوعا ما ماليه وبازمه اقتصاديه، معناتها بالنسبه انه ندخلوا في حكايه الكابيتال وفي المساهمه في راس المال. ما هما المؤسسات وانت عندك فكره على الموضوع هذا وعندك فكره على الحوكمه اخر معناها المؤسسات العموميه حاجه اخرى. المؤسسات العموميه فما العديد منها اللي راس مالها مفتوح وعديد منها مدرجه بالبورصه. راه مش معناها حتى كي تبدا الدوله عندها نسبه معناها في راس المال تفوت 50%، راه مش معناها اللي الدوله معناها في بعض المؤسسات الدوله 100%، مي في اغلب الحالات الدولة ما تفوتش ال 50%، معناها تكون في المستوى هذاك، ويقع الفتح اما تدريجي، خاصة فتح رأس المال للبورصة، خاطر زاد دور الدولة انها معناها العقلية متاع انه البورصة معناها فما مستثمرين يمشيوا باش يستثمروا اموالهم في مؤسسات، راهي زاد عقليه وثقافه، حتى ثقافه البورصه راهي والمؤسسات المدرجه بالبورصه معناتها لي سوسيتي كوتي اون بورس مازلنا ديما عندنا الخوف هذاك وديما عندنا الرهبه هذيك، ومازلنا مانيش متمكنين من المخشي، وهذايا ممكن زاد الحراك هذايا مهم برشا اليوم، وينجم يخلق موارد اضافيه وينشط السوق الماليه وكل. ممكن هالحاجات هذه الكل مهمه، لكن انت عشت فتره الكوفيد، سمعنا المؤسسات اللي تضرت وبرشا مؤسسات متضرة لليوم ما لحقهاش معناتها التمويل والدعم وكل. يعني الناس هذوما، وكانت فما برشا ناس اتصلت بالسي دي سي في الفترة هذيك وكل. اسكو الناس هذوما يشملهم يلتحقوا بالمنصة اليوم وإلا لا؟ ما همش متعارضين. ممكن الجسور انفست خليتنا اون سيبلي كان الانفستيسمون كابيتال، معناها مشينا كان للاستثمار في راس المال. علاش؟ على خاطر فما معطيات اضافيه اللي يلزمها تتحط في الملف، واللي معناها يلزم المستثمر باش معناها يوصل صاحب المشروع قرار باش نستثمر في المؤسسه هذه، يلزم يبدا عنده المعطيات هذيك بما فيها معناها برنامج اعمال نتاعها وشنو هو لي بيرسبكتيف وغيره. المنصه اللي تعملت على مستوى وزاره الماليه، الملفات الكل معناها اخذيناهم وصار التبويب نتاعهم حسب البزوة، خاطر فما اللي طالبين راهو تمويل بنكي مشاو للبنوك، اللي طالبين تمويل في راس المال خذيناهم، وهما نفسهم تو قاعدين نخدموا عليهم على لي فون دانفستيسمون اللي عندنا، خاطر حتى هذوكم بوبناهم. فما اللي وهذايا بيان سور بالكومبليمونتاريتي نتاع وزاره الماليه. نعرف اللي اليوم السي دي سي ما تعطيش لو مونطون كامل تقريبا، معناتها 40% على ما اظن. احنا في لي فون دانفستيسمون اللي صار احداثهم في معناها في الازمه نتاع الكوفيد، معناها بور ريبوندر ا سو بوزوان، كلهم صندوق الودائع والامانات يساهم ب 40%، والباقي نجيبوا مستثمرين معنا. توا معناها قاعدين في لوفي دو فون، قاعدين توا معناها ندوروا على المستثمرين باش نكملوا بقيه الاستثمار، وبالطبيعه يلزم الملفات، خاطر كل صندوق استثمار يلزم يكون عنده مشاريع في البايب. دونك قاعدين نبوبوا فيهم المشاريع هذوكم يتحطوا في البايب تاع كل صندوق حسب الاختصاص نتاع الصندوق وحسب الاستراتيجيه نتاعو. تري بيان. فما بوان انا مهم برشا، ودايوغ هذايا نعرف انه كي نحكيو على صندوق الودائع والامانات جينيرالمون يعني الشيك كبير برشا، فهمت؟ وحتى انه كان نرجعوا للدعم اللي صار من 100 مليون حتى ال 15 مليار تقريبا على ما اظن. اسكو انتوما اليوم ولي بي ام نتاعنا
ما همش فرد بوتيتر الشيك اللي تنجم اليوم تحكي عليه صندوق الودائع والامانات. هل المعادله هذه اليوم خذيتوها بعين الاعتبار؟ لانه اغلب المؤسسات اللي ضرت هي مؤسسات صغرى ومتوسطه، واليوم كيفاش السي دي سي تنجم تعاون بارابور للشيك هذايا بيان سور باش تحاول تحافظ على المؤسسات هذيا ونحافظوا على مواطن الشغل ونحافظوا على ديمومتها بالاساس؟ هذا سؤال مهم ياسر، على خاطر صندوق الودائع والامانات عنده سياسه في التدخل معناها في الاستثمار بالنسبه للمؤسسات. بالنسبه للمؤسسات الصغرى والمتوسطه لحد الان الاستثمار انديريكت، معناها نمشيو عبر صناديق الاستثمار غير مباشر. وهذاك علاش قلت لك اللي المستثمر اللي سجل توا هو سي دي سي جيستيون اللي هو فيليال من سي دي سي، معناها هو مؤسسه معناها شركه شركه السوسيتي دو جيستيون، معناها استثمار تصرف اكثر من تصرف في الصناديق، واللي هي معناها تتصرف في الصناديق اللي احدثهم صندوق الودائع والامانات اللي هما صندوق التنميه الجهويه وصندوق السي دي سي كروسانس اللي هو زاد صندوق لدعم المؤسسات الصغرى والمتوسطه. وبخلاف هذاك صندوق الودائع والامانات مساهمه في 14 صندوق استثماري معناها اللي هما اوبيراسيونيل توا، وفما عندنا عديد الصناديق اللي توا في البايب. هذا السيب وقت اللي تبدا سيب البي ام او راهو الاكثر نتعداو بالاستثمار الغير مباشر. بالنسبه للمؤسسات اللي عندها حجم اكبر من معناها من المؤسسات الصغرى والمتوسطه اللي هما المشاريع الكبرى تدخل فيهم صندوق الودائع والامانات بصفه مباشره. وهذوما لحد الان عندنا 22 استثمار، يعني عملية استثمار صارت في المؤسسات، واغلبهم مثلا لتكنوبول. التكنوبول على خاطر هذيك سياسة صندوق الودائع والامانات ان معناها زاد اون كونتريبيو، معناها نساهموا في معناها دعم الاقطاب التكنولوجية اللي هي بيدها معناها تحتضن المؤسسات صحيح الصغرى والمتوسطه. دونك نستثمروا فيهم، نستثمروا في الاقطاب التكنولوجيه، نستثمروا في المشاريع الكبرى. هذا في الاستثمار المباشر معناها. وتوا ينجم يكون راهو عبر مثلا المنصه هذه اذا نلقاو مؤسسه طالبه معناها التيكي نتاعها يكون كبير شويه، ما ينجموهش صناديق الاستثمار تاخذوا سي ديريكتومون. يعني فينالمون زوز اطراف سواء هما زوز يعني ينجموا يكونوا حرفاء نتاع صندوق الودائع والامانات. مباشرين ولا غير مباشرين. هذا هو ليسانسيال، انه واحد اللي يبدا عنده فالور اجوتي او قيمه مضافه في المشروع نتاعو، المشروع نتاعو يكون فيه الربحيه ويكون فيه ان بوتنسيال والا افاق معناتها، ونرجعوا هذوما لي كريتير غيالمون. بالنسبه للمعايير يعني بالنسبه للمنصه سواء لاصحاب المشاريع والا للمستثمرين، فما معناتها ان باغيم لو شوا يكون كيفاش معناتها باغ نوتاسيون سولمون انا نختار جو كوش اكس ايغريك زد نجم نكوشي على الناس الكل والا لا، يعني كيفاش والا فما دي كونديسيون نتاع الترشح والا ممكن القبول للزوز اطراف؟ فما حتى كونديسيون معناها مفتوحه للناس الكل. ينجم يكون اما يلزم المبدا انه يكون قابل انه معناها يقبل مستثمر في راس المال، هذا هو المبدا الوحيد. ويكون البزوان بتاعه ايدنتيفي، معناها هو يعرف قديش توا حاجته استثمار. وبالطبيعه معناها صندوق استثمار ولا شركه استثمار ولا غيرها باش تدخل في راس المال يلزم فما برنامج نتاع استثمار، برنامج نتاع وهذاك اللي يلزم يكون موجود. وهذاك علاش نطلبوا عليهم المعطيات، معناها نمشيو جوسكو ديتاي اللي معناها تطلبوا دراسه الملفات هذيك. ومن بعد تنجم شركه الاستثمار ولا شركه التصرف في صندوق الاستثمار هي بيدها تحب بوغ افيني دراسه نتاع الملف تطلب معطيات اضافيه. دونك تنجم وهذا يبقى باقي الكل رقمي معناتها ما يتقابلوش، ما فماش دي زونتروتيان ولا حاجه. حتى كيف تدخل مستثمر مثلا باش يطلع على الملف نتاع المؤسسه هذه يجيها نوتيفيكاسيون ولا ميل يقول لها راهو فما الشركه الفلانيه والا فما صندوق الفلاني راهو طلع على الملف نتاعك. من بعد
باش يطلب هو معطيات اضافيه يحطهم في المنصه ويوصل لها كيف نوتيفيكاسيون تاع المعطيات الاضافيه اللي يطلبها، وكي تحطهم تجي للمستثمر نوتيفيكاسيون اللي راهو المعطيات اللي طلبتها وصلت. واضح يعني ما اكثرش من واضح. يظل لي هذا واضح، وطريقه سهله ياسر وطريقه مجانيه. josurinvest.tn هو ممكن الحل اليوم اللي يتيح العديد من الشركات على التمويل، البحث على التمويل، مش اي تمويل وانما التمويل في راس المال، البرايفت ايكويتي. فما نقطه وهذه ماذا بيا انت قبيله حكيت على CDC، حكيت على CDC ريجيون، واللي اليوم والتنميه الجهويه. اليوم عندنا برشا أصحاب مؤسسات ومؤسسات متضررة خاصة في الجهات، عندنا مشكل كبير متاع تنمية، عندنا مشكل كبير متاع بنية تحتية. شنو هو اليوم كيفاش اليوم CDC تتلهي بالجهات؟ وي معناتها CDC توا قاعدين نسمعوا بارابور لي ميجا بروجي، قاعدين نسمعوا بها في المشاريع الكبرى وكل، لكن في الجهات فما مشاريع، فما حاجات قاعدة تتحضر اليوم. ماذا بينا نعرفوا كيفاش تلهيوا بالجهات خاصة في هالوضعية هذه اليوم. بالنسبة للجهات كما قلت لك فما صندوق التنمية الجهوية 1 و2 اللي تعاملوا على مستوى صندوق الودائع ترصدوا منهم ديجا، يعني هذوكم معناها تصرفوا فيهم. الصندوق الثاني مازال فيه توا معناها بقية امونطون، خاطر عملنا صندوق الاول وزدنا صندوق الثاني، وتوا في الصناديق اللي احدثناهم بعد ازمة كوفيد فما صندوق سميناه فوند امباكت. الفوند امباكت هو هذا الهدف نتاعو انه يستثمر في مشاريع في الجهات. قد ايه قيمه؟ فما 100 مليون دينار. 100 مليون دينار 100 مليون دينار بالنسبه للفوند امباكت. والمستثمرين نتاعو بالطبيعه باش يكونوا معناها مستثمرين محليين، مش باش يكونوا معناها لا سنسيبيليتي بور لا ريجيون ما تلقاهاش ياسر في المستثمرين الكبار معناها لي انترناسيونال. وتويكا براتيكمون عندنا في البايب عديد المؤسسات تحطت بور لو فون، واعطيناه لصندوق الودائع والامانات تصرف هي اللي باش تتصرف فيه الصندوق هذا تاع 100 مليون دينار. وتوا في معناها المناقشات الاخيره بور لوفي دو فون، معناها بقيه معناها ايجاد الممولين معناها 60% اللي ناقصين. على خاطر اليوم عندك مشكل كبير نتاع بنيه تحتيه، وطونك فما مشكل تاع بنيه تحتيه ما تلقاش مستثمرين يمشيوا للجهات، واليوم المقاربه هي تقوم اكثر على الجهات باش تنجم تخلق تنميه، وفي نفس الوقت وقت اللي تولي تخلق بنيه تحتيه وقتها باش تولي تخلق حركه اقتصاديه كامله. وذاك علاش اليوم بما انكم اليوم كمستثمر عمومي مهم برشا العمل على الجانب هذايا وعلى التنميه الجهويه، وفما يعني مشاريع اخرى باش تكون بيانتو باش يتم الاعلان عليها مدام نيجا. بالطبيعه ديما نخدموا راهو معناها صندوق الودائع والامانات ما ينجمش يكون انسنسيبل بور لي ريجيون، معناها اكثر خدمتنا على الجهات، اكثر خدمتنا على المؤسسات، لكن لازم نعرفوا اللي المستثمرين في راس المال بصفه عامه اللي يدخلوا في صناديق الاستثمار ولاو معناها عندهم النوسيون تاع انه معناها يتحكم في المخاطر. في المخاطر لي ريسك. ما عادش يحبوا ياسر الصناديق مونوبي ديجا، معناها في بلد واحد كدير في جهه واحده، والا كان في الجهات مش في معناها الايجاد فما التمويل اركيتكتور جديده ديجا هي ديجا معناها اشكال، لكن نحاولوا ديما انه المستثمرين هذوكم ما يمشيوش للمشاريع في الجهات، احنا نمشيو، يلزمنا نمشيو، لكن احنا نمشيو ما نمشيوش وحدنا، يلزمنا معنا شكون. وهذاك علاش معناها اليوم كيفاش نجموا نشجعوا المستثمر المحلي على انه نعطيه جمله من الضمانات والا فوالا باش هو ينجم يكون زاد يرقى الارضيه باش ينجم يقوم بالمشروع. هذاك علاش مثلا في بعض المستثمرين معناها العالميين اللي هما ما يمشيوش في هذوما، مشينا ناقشنا معاهم في انهم نحطوا معناها تمويل للمخاطر، معناها لا غارونتي دو سي بروجي، وهذاك تخلي اللي حتى المستثمرين اللي
عندهم طمنوا واحد يطمنوا على خاطر فما لو فون دو غارونتي. دونك هذايا زاده هام ياسر كي نوفروا زاده التمويلات اللازمه للمشاريع هذوما. تري بيان. ان توكا نحن نقولوا بيان سور نعاودوا نذكروا بالنسبه لجسور invest.tn هذه اول بوابه او اول منصه الكترونيه. ادخلوا سجلوا ديجا بيان سور، وعلاش لا تنجم تكون انت تلقى المستثمر والا المستثمر يرقى اصحاب المشاريع. كما قالت مدام ناجي انه ما فماش نشاط معين، هو مفتوح للنشاطات الاقتصاديه الكل، وهو بطريقه مجانيه وبطريقه سهله. www.josour donc OUSOUR invest.tn وتلقاوها بيان سور زاده على صفحتنا، صفحه كلام في البزنس، وعلى صفحه شمس فام، وتنجموا تسجلوا ديجا. ما فماش وقت في التسجيل باش يتسكر ولا حاجه، محلول معناها خليوها مفتوح. فوالا دونك جوستومون هذايا بالنسبه توا وصلنا 1046 هكا 1046 و48 ولا 43 مستثمر. 44 مستثمر. 44 مستثمر. دونك اون توكا حظ موفق. شكرا لك. كلهم ان شاء الله ان شاء الله وين يحطوا فلوسهم. جوستومون هذايا مهم برشا. وبيان سور هذايا زاد يرجع بالشراكه مع بورصه تونس والجمعيه التونسيه لمستثمري ورؤوس الاموال. كذلك ما نساوش لا ان سي او اللي كانت شركتكم في لي دوني، وخاصه في السيكوريتي وفي سلامه نتاع المنظومه المعلوماتيه. دونك زاد لانه هذا مهم برشا، وهذه منصة تضمن سلامة المعلومات. وبيان سور زاد دعم هذايا من تونيزيا جوبز وتمويل USAID. دونك هذايا كمشروع ينجم يكون لأصحاب المشاريع والمستثمرين. شكرا لك مدام ناجية غربي، المديرة العامة المساعدة لصندوق الودائع والأمانات، وميرسي بوكو. وإن شاء الله نرجعوا بيان سور كالعادة أنتم داركم برنامج كلام في البزنس، صندوق الودائع والأمانات كشريك لبرنامج كلام في البزنس. بعد شوية تكون عليا حكيم معنا في حكايات البزنس، من بعد تحكي لنا على التيلي ترافاي بيان سور، ومن بعد زاد لو شيفر دو جور ما تنساوش اللي نحكيو عليه اليوم 460 مليار دولار. كان شنو يرمز ديجا هذا الشيفر؟ خالد ميرسي بوكو، يعطيك الصحة. شكرا ليك خالد بوميزة زميلنا الصحفي. انتريسون سكو جي وريتك تو برون نوت. دونك عايشك. شكرا ليك خالد بوميزة، دونك نوتخ كرونيكور. ميرسي بوكو. نرجع معاكم بعد شوية في حكاية البزنس.